Essayez. This alive. Oh. السلام عليكم الحباب خوتنا، امسية طيبة للجميع. مرحبا بكم خوتنا عند محلات اسطنبول. كما عودناكم ووعدناكم ديما الجديد، ديما البضاعة، ديما الاناقة عند محلات اسطنبول. خوتنا الزوره بال quantité، بارطاجيونا live le maximum زبائن الكرام، بارك الله فيكم. خوتنا كاين ثلاثة les lives مازلنا ما حطيناش الفائز، حتى ال live هذا راه فيه الفائز. بارطاجيونا ال live le maximum، اوسع نطاق، واللي partager بزاف يدي معانا زوره خشينه. الخطرة هذه فيها زوره خشينه الله يبارك، حاجة la bonne qualité، حاجة la haute gamme، نعطيوها لكم هديه. بارطاجيونا ال live le maximum خاوتنا، دخلت الزوره بال quantité، يا بسم الله ما شاء الله. خاوتنا هذه نشكر الزبائن الكرام اللي زارونا من جميع انحاء الوطن اليوم خاوتنا بقوة، بارك الله فيكم الزبائن، مرحبا بكم 58 ولاية، ربي يحفظكم ان شاء الله. خاوتنا اليوم كاين la charge، اقبال كبير، جملة ثاني مرحبا بكم الزبائن اللي راكم تزورونا، مرحبا بكم، اغتنموا الفرصة. الجديد يوميا عند محلات اسطنبول. نذكركم بعنوان المحل، رانا متواجدين في طريق اللور قدام lycée فرحة عباس، محلات اسطنبول. ديما جديد وديما الاناقة وديما ال prix. وراي العشية ان شاء الله داخل ال couvre-matelas، داخل ال couvre-lit، couvre-lit خاوتنا راه بقوة ان شاء الله. العشية كاين des tonnes تاع couvre-lit، couvre-lit تاع جميع انواع الافرشه راهم داخلين. ال live هذا اللي partager بزاف، بارطاجيونا ال live الاوسع نطاق. ال live هذا بالضبط بالتحديد اللي partager بزاف راه يستفاد معانا. زاور خشينه، جيب لي هذيك ها وراك. بارطاجيونا ال live الاوسع نطاق، ربي يحفظكم. طلعونا ال live le maximum. اللي partager بزاف واش نعطيو له؟ عطينا تشوف الزوره اللي راح نمدوها اليوم. بارطاجيونا ال live، اللي partager بزاف راه يستفاد معانا. زوره كيما هذه، partage le maximum، les j'aime، les commentaires. مرحبا بكم زبائن الكرام. خاوتنا رانا ما قعدناش باش نديرو لكم الفائز تاع ال live اللي فات، عندنا deux lives وال live هذا اللي partager بزاف راه يستفاد معانا. زوره كيما هذه، طلعوا لنا ال live le maximum. شوف الاناقة وشوف السلعة و la qualité. محلات اسطنبول تمتلا فيكم بسم الله ما شاء الله. مرحبا بكم خاوتنا، الجديد راه يوميا والسلعه مازالت. دخلت الزربيه 3D رانا ما لحقناش باش نديروا لها live، دوك من بعد نزيدو نوريها لكم بسم الله ما شاء الله. بارطاجيو لنا ال live خاوتنا، روحوا لنا بال partage، بارطاجيونا في les groupes منا من هي. اللي partager بزاف في ال live هذا، اللي partager partager commenter دير j'aime يستفاد معانا. زوره خشينه هايلة الله يبارك. partager تربح، partager تربح. خاوتنا نبداو لكم على بركة الله. طلعوا لنا ال live باك، طلعوا لنا ال live واغتنموا الفرصة، راه كاينه جديد. خاوتنا دخلت الزوره تاع 8 بمليون بقوة الله يبارك. وزارة تحطيم الاسعار محلات اسطنبول. روح ورينا تشوف بسم الله تبارك الرحمن. دخلوا des motifs اناقة خاوتنا، افتح لنا يشوفوا، افتح خاوتنا اناقة الله يبارك. زوره هايلة 130 فقط، solde عالمي بسم الله تبارك الرحمن. شوفوا الله يبارك السلعة، شوف الحجم الكبير و la qualité و les motifs اناقة الله يبارك. السعر 130. نروح افتح لنا les couleurs. هذه خاوتنا تدي 8 حبات بمليون، 8 بمليون، حبه ب 130. لي partager بزاف في ال live هذا اليوم، ما كنتش بارطاجيو بزاف. partager commenter تستفاد معانا. زاوره خشينه، كاين ثلاثة les lives، les lives الاخرين ثاني خاوتنا دوك نحط لكم الفائز. اللي partager بزاف هو اللي يستفاد. partager commenter تربح. هذه خاوتنا السعر تاعها 130 فقط، سوما imbattable. مرحبا بكم الزبائن الكرام 58 ولاية، ومرحبا بكم. نشكركم بزاف، شرفنا حضوركم الناس اللي راهم يزوروا فينا. شكرا شكرا على حسن الثقة تاعكم فينا، بارك الله فيكم، ربي يحفظكم ان شاء الله. بالنسبة للزوره شوفوا les motifs، حاجة مفقودة راهي disponible عند محلات اسطنبول. خاوتنا الزوره هذه راهي مفقودة في المحلات، راهي disponible عند محلات اسطنبول. دائما الجديد والاناقه. هذه فيها les couleurs. partager تربح زوره خشينه، زوره ربي يبارك اناقة. بارطاجيو لنا ال live، نحبكم توصلوه للعالمية. روحوا لنا بال partage، واذا السلعة هذه ما تستاهلش ال partage قولوا لنا. هذه سلعه الله يبارك وسوما raisonnable، سوما imbattable. هذه السعر تاعها 130. زيد ورينا les couleurs، افتح الخاوتك وشوفوا les couleurs. كمية راهي disponible، دخلت تاع الاولاد ثاني سوما ما شاء الله، سوما ربي يبارك قوة الله يبارك. افتح افتح les couleurs شوف خاوتنا. هذه السعر تاعها 130. شوفوا وافيه، هذه qualité خشينه الله يبارك. العمال راهم على قدم وساق خاوتنا. اليوم راه كاين la charge الله يبارك ما شاء الله، ربي يبارك فيكم ومرحبا بكم. dédicace البويره سطيف، جيتونا بزاف وزرتونا ومرحبا بكم. هذه 130. زيد ورينا les motifs، رحنا des motifs اخرين. اش بدلنا les motifs من هي؟ ابقاو معنا راه كاين الجديدة. اجبد هذو les motifs، حل لنا حبه حبه يشوفوا les motifs تاعها باش ما نحلوش. لا. ومازال تدخل خاوتنا. هذه راهي مفقودة باك، راهي مش disponible بزاف في l'usine. كي تدخل رانا نزيدو نجيبو منها. قلب العكس هاك، دورنا العكس. بارطاجيو لنا ال live باك، طلعوا لنا ال live الاوسع نطاق. ربي يحفظكم الزبائن الكرام. 58 ولاية خاوتنا. ثاني دخلت ال descente اللي رخيصة هذيك تاع 65. ثاني دوك نزيدو نوريوها لكم. هذه خاوتنا 130 فقط، تدي 8 حبات بمليون، 8 بمليون هذيك. دوك نشوف لك ها ورا لهيه. بارطاجيو لنا ال live le maximum، ربي يحفظكم ان شاء الله الزبائن الكرام. فيها les motifs، دخلوا فيها des motifs جديد. اللي partager بزاف ال live هذا راه يستفاد معنا زوره هديه. بقاو معنا، راهي مازالت كاينه السلعة ومازالت كاينه l'affaire بقوه، الله يبارك. شوفوا السلعة اناقه، الله يبارك. شوفوا les motifs تحفة هذه خاوتنا ما شاء الله، والسعر imbattable، سومه هايلة تاع الوقت هذا. اغتنموا الفرصه. زيد وري لهم les motifs، راهي مازالت disponible. كاين تاع les fleurs هكا، اللي يحب حاجة هكذا fleurie والله ثاني راهي متوفرة. افتح حبه راك تشوفوا هكذا، الله يبارك. افتح معاه رؤوف، بسم الله ما شاء الله. مرحبا بكم خاوتنا عند محلات اسطنبول. جديد راه يوميا وكاينه السلعة مازالت متوفرة خاوتنا، راهي مازالت السلعة. تشوفوا هذه الله يبارك fleurie اناقه، الله يبارك. هذه خاوتنا 130 الف فقط، تدي 8 حبات مليون، 8 حبات مليون، تقام لك 125 الف سومه، الله يبارك ما شاء الله. وكاينه سلعه لوز، الله يبارك. بارطاجيونا live. اجبد السلعة، اجبد هذه كاينه المحلوله، انا حلينا منها هذه كاورا. بارطاجيونا ال live بك خاوتنا، طلعوا لنا ال live الاوسع نطاق. اللي partager في ال live هذا راه يستفاد معنا زوره هديه. طلعوا لنا ال live، ربي يحفظكم ان شاء الله. مرحبا بكم خاوتنا، الجديد راه يوميا. شوفوا الله يبارك، شوف سلعه اناقة هذه خاوتنا. السلعة هذه تستاهل partage، les j'aime، les commentaires. ديروا لنا j'aime، اللي partager ويدير j'aime وي commenter راه يستفاد معنا زوره خشينا تاع 350 الف سومه ارض ارض ارض. شوفوا الله يبارك، هذه خاوتنا ما شاء الله 130 الف. رحنا تاع الاولاد، اجبد تاع الاولاد من هي، اجبد. بارطاجيونا live، ربي يحفظك اختي، بارك الله فيك اختي، شابين بارك الله فيك. زيد هذه خاوتنا تاع الاولاد الخشينه الباهيه، فيها les motifs اناقة. اغتنموا الفرصة، الجديد يوميا، السلعة مازالت تدخل ومازالت l'affaire ومازالت ال promotion. شوفوا الله يبارك، الزوره راهي disponible عام السنة ان شاء الله. الزوره راهي بال quantité وراهي دخلت الزوره، راهي كاينه خاوتنا تدخل بال des tonnes، الله يبارك ما شاء الله. هذه خاوتنا ثاني قوه، هذه تاع الاولاد، هذه تاع الاولاد، هذه ربي يبارك اناقة الله يبارك. ها تدي وزوج ب 450 الف سومه باطل، الله يبارك، خشينه وما شاء الله. طلعوا لنا ال live الاوسع نطاق، ربي يحفظكم الزبائن الكرام. مرحبا بكم، الجديد يوميا خاوتنا. مازال دخل couvre-lit، مازال دخل الزوره، مازال. بارطاجيونا ال live، راه كاين الجديد بقوة. هذو خاوتنا اناقة الله يبارك. شوف les motifs تاعها، الجودة العالية والسعر البسيط، سلعه مدروسة الله يبارك. زيد ورينا les motifs تاعها. جوج ب 450. شوف الله يبارك. طلعوا لنا ال live برك، اللي partager، commenter، دير لنا j'aime، يستفاد معنا زوره deux places اناقه. partager، دير j'aime، commenter، ومرحبا بكم عند محلات اسطنبول، يشرفنا حضوركم. dédicace للناس اللي راهي تزور فينا بقوه، مرحبا بكم وربي يحفظكم ان شاء الله. هذه دوره هذه باهيه، الله يبارك، ربي يحفظكم الناس اللي راكم تكومونتيو لنا، شكرا على الدعم تاعكم خاوتنا، راكم تطلعوا لنا ال moral هكذا ب les commentaires شابين، ربي يحفظكم ان شاء الله. رانا ما نوصلوش باش نقراو les commentaires كامل، mais بارك الله فيكم كامل، نساء رجال، ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه خاوتنا كما راكم تشوفوا، هذه خاوتنا طيح لك 225 الف سومه باطل وخشينه. اي كاينه رخيصة تاعها، كاينه اقل منها في السومه، كاينه تاع 200 الف برك. هذه المليحه سومه imbattable 225. زيد جبد لنا موتيفات اخرين كش ما مازالوا فيها بنتين فتحتوه. طلعوا لنا live، بارطاجيونا live، اللي partager في ال live هذا يستفاد. قلنا معنا الزوره هديه. طلعوا لنا ال live، ربي يحفظكم ان شاء الله. السلعة راهي مازالت واسعار ما شاء الله. بارك الله فيك خويا اختي، بارك الله فيك، ربي يحفظك، ربي يحفظكم ان شاء الله. الزبائن الكرام 58 ولاية، dédicace لكم وبارك الله فيكم، مرحبا بكم. اغتنموا الفرصه، الجديد يوميا عند محلات اسطنبول، des couleurs، سلعه ربي يبارك ما شاء الله. زيد جبد paquet اخر، ها وراه مني، اجبد السلعة. خلي الزبائن الكرام خاوتنا اللي عجبتها كشمه واحدة دير capture d'écran وتتفضل للمحلات يعطيو لها اللي تبغي، راهم كاينين. هذه ربي يبارك اناقة خاوتنا، ها شوف الله يبارك، ربي يبارك، تحفة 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 تحفة. شوف الله يبارك، هذه خشينا ما شاء الله. بارطاجيونا ال live خاوتنا، partager تستفادوا معنا زورات deux places، حاجة الله يبارك. اللي partager ويدير j'aime وي commenter. بارطاجيو بزاف، commentez بزاف، تربح معنا زوره هديه. بالنسبة للزوره رخيصة اليوم راهي دخلت، راهي disponible، اللي جا ما لقاهاش متوفرة راهي متواجدة في المحلات. تزيدش تفتح بزاف الباكا، راهم كاينين مفتوح، راهم يجيو يخيروا، مازالوا في ال dépôt. خاوتنا رانا نجيبوا، كاينه السلعة ومازالت كاينه في ال dépôt. ربي يبارك فيكم، بارك الله فيكم. بارطاجيو لنا ال live في les groupes، في les groupes خاوتنا، طلعوا لنا ال live le maximum، طلعوا لنا ال live الاوسع نطاق، خلي الناس تستفاد. الناس اللي باغيين يشريوا الزوره راهي disponible لا عند محلات اسطنبول. دخلت هذه تاع 8 بمليون، 8 حبات بمليون. les motifs فيها، دخل فيها ال motif هذا ودخل فيها ال motif هذا تاع la carreau، شبعه الله يبارك ما شاء الله، اناقة تتكلم. خاوتنا دخلت تاع الاولاد هذه 225 فقط، سومه imbattable، سومه ما شاء الله. بارطاجيو لنا ال live le maximum، بارك الله فيكم اللي partager بزاف. دخلت هذه الزوره تاع 350، اروح افتح لنا الزوره تاع 350 هذه اللي راح نمدوا لكم هديه. دخلت زوره هايلة الله يبارك، زوره اناقة الله يبارك. خاوتنا نعطيو لكم هديه معتبره، اللي partager ما يندمش، partager commenter يربح معنا زوره. شوف الله يبارك، يربح معنا زوره كيما هذه وش يزيد، ها الله يبارك ما شاء الله، مش خسارة فيكم، ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه ان شاء الله، ان شاء الله تربحي اختي، partagez با commentez، partagez، ديري j'aime، تربحي معنا ان شاء الله زوره كيما هذه deux places تاع 350. هذه خاوتنا رانا نبيعوا فيها 350 مدروسه. افتح لهم ال grenat والاخر تاعها، اجبد الباله الهون، اجبد، طلعوا لنا ال live برك، ربي يحفظكم ان شاء الله ومرحبا بكم. مازال تدخل واش دخل قبيلة؟ دخلت الزربيه تاع الاولاد خاوتنا تاع 150. جيب لنا حبات، شوف جيب لنا حبات يشوفوها. هذه كنا هبطناها في ال dépôt direct، هذيك راهي الزوره تاع الاولاد، هذه الزربيه عفوا. هذه خاوتنا 350 راهي متواجدة خشينه. هذه خاوتنا فيها فايت قريب 3، فيها 3 كيلو 800، ربي يبارك ما شاء الله. فيها وقيل normalement تفوت 4 كيلو 200 هكذا ياكل. هذه خاوتنا راهي disponible، هذه فيها 4 كيلو 200، مليح الله يبارك، 350. دخلت هذه تاع الاولاد هذه، ها زيد جيب لنا تاع الدوش من هي، تاع الدوش راهي من هي. هذه خوتنا رانا درنا لها 150 الف. ال tapis تاع الاولاد راهي كاينه، اغتنموا الفرصة، السومه تاعها السعر تاعها 150 فقط، 150 الف. خوتنا les motifs راهي disponible، اللي حوس على زربيه تاع الاولاد راهي دخلت بقوة. هذا Ben 10، سبايدر مان، فيها les motifs، روحوا للمحلات وخير. فتح لنا هذا تشوف، دخل tapis couloir خاوتنا السومه هايلة الله يبارك. ها tapis couloir بال rond هذا ثاني خاوتنا، هذه السلعة هبطناها في ال dépôt ما وصلناش باش نديروا لها live. هذه خاوتنا tapis couloir مع واحدة مدوره، ها راهي المدوره تاعها، tapis couloir بالمدوره، هذه سومتها 200 الف فقط، سومه هايلة الله يبارك. افتح لنا تاع الدوش ثاني، راهي دخل تاع الدوش، سلعه بال quantité. مرحبا بكم الزبائن الكرام عند محلات اسطنبول، الجديد يوميا بال quantité، ومرحبا بكم 58 ولاية. هذه تاع الدوش هذه، ها هذه 70 فقط، 3 pièces، هذه هايلة الله يبارك. هذه la qualité ال premier choix، هاي كيف تجي. اللي partager في ال live هذا يبارطاجي commenter يدير لنا j'aime، راه يستفاد معنا زوره هديه. مرحبا بكم، هديه معتبره ان شاء الله في ال live هذا. اللي بارطاجا في ال live هذا راه عنده الزهر، اللي partager بزاف ويربح هو اللي راح يستفاد معنا زوره ما شاء الله. هذه فيها les couleurs، هذه السعر تاعها 70 فقط، السعر تاعها 70,000. هذه 3 pièces ب 70,000. ها الالوان راه متوفرين، الالوان كان جبت لنا الالوان تاعها، جبنا لنا الوان. هذه خاوتنا 70,000 فقط. les couleurs راه فيها بحر تاع les couleurs، ربي يبارك ما شاء الله. وبالنسبة لنهار اليوم راه مازال يدخل ال couvre-lit، اذا ما دخلش retard رانا نديرو لكم live. ال couvre-lit كاينه سلعه ما شاء الله. مرحبا بكم، والجديد يوميا خاوتنا عند محلات اسطنبول، ومازال الجديدة، مازال السلعة راهي كل يوم تدخل. واللي partager commenter يدير j'aime يستفاد معانا زوره هديه في ال live هذا. مازالوا خاوتنا les lives الاخرين، رانا كي يكون عندنا الوقت رانا نحط لكم الفائزين، فائزين غدوه ان شاء الله نحط لكم الفائزين تاع les lives كامل. partager commenter تربح معانا. ربي يحفظكم الزبائن الكرام واللي زرتونا اليوم ثاني، بارك الله فيكم وبارك الله فيكم. مرحبا بكم عند محلات اسطنبول، الجديد راه يوميا، اغتنموا الفرصة، السلعة راه يوميا تدخل، ومرحبا بكم، يشرفنا حضوركم. تاع الدوش راهي زاد دخلت، قلنا تاع الدوش راه فيها les motifs تاع الدوش خاوتنا بسم الله ما شاء الله. هاي كاين خاوتنا ضجه كبيرة ما نقدروش نوريو لكم بزاف، السلعة راه يوميا تدخل. هذه خاوتنا رانا درنا لها السعر تاعها، درنا لها 70 فقط، سوما الله يبارك ما شاء الله. هذوما les motifs راهم disponibles، les motifs ارواحوا للمحلات بخير. ربي يبارك فيك خويا، ربي يحفظك، بارك الله فيكم. شكرا على المتابعه. خاوتنا راهي كاينه ضجه كبيره، الناس راهم هنايا، بعد رانا نزيدو نديرو لكم live. الناس اللي زارتنا بارك الله فيكم وربي يحفظكم ان شاء الله. عند محلات اسطنبول الجديد راه يوميا، ربي يحفظكم ان شاء الله. partager، commenter، تربح معنا زوره هديه. اللي partager في ال live هذا راه يربح معنا زوره هديه. ربي يحفظكم وشكرا على المتابعه. بالنسبة للعشيه هذه راهي دخلت الزوره ومازال يدخل couvre-lit ثاني، نزيدو نديرو لكم عليه live ان شاء الله اذا كفانا الوقت نديرو لكم عليه live. بارك الله فيكم، شكرا على المتابعة خاوتنا. الزوره تاع 8 بمليون تاع 125 في الحبه، كي تدي 8 حبات 125، كي تدي بالحبه 130 راهي disponible في المحلات. مرحبا بكم. الزوره تاع الاولاد رانا زدنا نقصنا لها، جبنا لكم الخشينه le premier choix المليحه خلاص، ودرنا لها سومه باهيه 225. سما كي تدي زوج تسقام لك ب 450 فقط، سومه هايل. ودخلت الزوره ال uni هذه محبوبه الجماهير، هذه اللي ما شافهاش روعه روعه روعه. هذه محفره تاع 350 وخشينه، ما تامنوش عقلكم، هذه اغتنموا فيها الفرصة راهي كاينه. مرحبا بكم، شكرا على المتابعة وبارك الله فيكم خاوتنا، ومرحبا بكم. انتظرونا في les lives الجديده، راهي مازالت مفاجات ومازالت السلعة، واللي في اي live كاينه هديه. اللي partager، commenter، دير j'aime يربح معانا زوره هديه. partager، commenter، دير j'aime تربح معانا زوره هديه. ربي يحفظكم ان شاء الله، ومرحبا بكم عند محلات اسطنبول. شكرا على المتابعة والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.